أهلا بيكم. صاحبة قصة النهاردة بتقول: أنا سارة من مصر، من محافظة القاهرة. شكلياً جميلة جداً والحمد لله، زي ما بيقولوا يعني. لكن الجمال مش كل حاجة في الدنيا، علشان عيلتي عيلة فقيرة، وبالرغم من فقرنا ده كنا الحمد لله مستورين والدنيا ماشية. خلصت دراستي في الثانوية لكن ما كملتش تعليمي. ما كملتش بسبب إن ظروفنا ما تسمحش إني أكمل دراسة ومواصلات وكتب والكلام ده كله. وزي ما قلتلكوا كده، كنت جميلة وملفتة، ويمكن جمالي ده هو اللي وصلني للمشكلة اللي أنا عشتها. اتقدم لي ناس كتير قوي للجواز من ساعة ما كنت صغيرة، بس كنت برفض. أولاً علشان كنت لسه بكمل دراستي. ثانياً ما كنتش عايزة أعيش في نفس المحيط اللي أنا كنت فيه. كان نفسي إن جوازي ينقلني لحاجة أفضل. أنا ما كنتش بدور على حد غني، بس حد يكون مقتدر وما يعيشنيش نفس الفقر اللي أنا اتربيت فيه، وعلشان أقدر أكمل كليتي كمان. لحد ما في مرة اتقدم لي شخص. الشخص ده مش من قرايبنا ولا من بلدنا أصلاً. ده كان نازل يدور على بنت الحلال اللي يتجوزها وياخدها معاه. قال لنا إنه راجل أعمال وعايش في الخليج، وعنده شركات وعقارات كتير جداً، وباباه متوفي وأمه كبيرة في السن ومريضة، وجاي مع 2 من قرايبه. وقال لو وافقته هنتجوز وهياخدني أعيش معاه هناك ونستقر. أنا فرحت جداً وقلت لنفسي البداية خير، هو ده الجواز ولا بلاش. وقتها كان عمري 18 أو 19 سنة، وهو كان في آخر الثلاثينات. بابا سأله ليه ما اتجوزتش لحد دلوقتي؟ قال له إنه كان مركز في شغله طول عمره، والعمر جري بيه، ودلوقتي جاهز يكون عيلة. بس كان مستعجل جداً، ومش هيقدر يفضل في البلد يدوب أسبوعين ويرجع علشان شغله. قال لبابا لو موافقين نعمل فرح بسيط وياخدني معاه، ولما نروح هناك نعمل فرح صغير لعيلته. أهلي وافقوا، خصوصاً بعد المهر اللي قدمه، وأنا كنت فرحانة جداً، بس خايفة في نفس الوقت. مش عارفة خايفة من إيه، بس كنت خايفة من المستقبل. حلمت بحياة جديدة ومستقبل أحسن، وفعلاً جهزنا الفرح، وكان بسيط والكل كان مبسوط. وقرايبي يقولولي يا بختك، انتي جبتي العريس ده منين؟ ده انتي سبقتي ونلتي. وبعد الفرح سلمت على أهلي وعيطت علشان هسيبهم وأسابهم. وبعدها طلعنا على المطار أنا وجوزي. بعد ما الفرح خلص سلمت على أهلي وعيطت علشان هسيبهم وأسابهم. وبعد كده طلعنا على المطار أنا وجوزي. عايزة أقول لكم أنا كنت خايفة جداً، ودقات قلبي كانت بتدق بسرعة قوي. أول مرة في حياتي أركب طيارة. مشاعري كانت متلخبطة ما بين الفرح والخوف. وبعد كام ساعة وصلنا هناك ونزلنا من الطيارة. ركبنا عربية سودة وفخمة جداً. العربية فضلت ماشية بينا لحد ما وصلت لفيلا ضخمة جداً، شكلها زي اللي بنشوفهم في الأفلام والمسلسلات. البواب كان لابس بدلة سودة، فتح لنا الباب ودخلنا بالعربية لحد جوه. نزلت من العربية ودخلنا الفيلا. كانت راقية جداً، أول مرة أشوف كده في حياتي. وكل شوية أقول معقول أنا هعيش هنا؟ ده بجد هيبقى بيتي؟ جوزي كان فرحان بيا قوي، ويفضل يتغزل فيا ويقول كلام رومانسي. مسكني من إيدي وطلعني فوق أوضة النوم. كنت مستغربة هو مستعجل على إيه، بس اتكسفت أسأله. دخلنا الأوضة بتاعة النوم، لقيت سرير كبير جداً وخزنة وتسريحة مليانة عطور ومستحضرات تجميل. وجوه الأوضة لقيت كنبة وتلفزيون وترابيزة عليها فواكه ومشروبات كتير. قعدت على السرير ولقيته بيصبلي العصير وبيقطع لي الفواكه، وفضل يأكلني في بقي ويشربني. أنا كنت مكسوفة جداً، وكل شوية يشربني ويقول لي اشربي، هو أنتي مكسوفة ليه؟ فضلت آكل واشرب لحد ما حسيت إن الدنيا بتلف بيا، وما حسيتش بنفسي، وأغمى عليا على طول. لما فقت لقيت الدنيا نهار، ولقيت نفسي لسه على السرير ومن غير أي هدوم، وحاسة بألم شديد جدا في جسمي كله. بصيت على جسمي لقيته كله أزرق. رحت على المراية اتفاجئت إن جسمي مليان بقع حمرة وزرقة، ومش قادرة أمشي من الوجع. لبست بسرعة وأنا مرتبكة، وما كنتش مرتاحة للوضع ده أبدا. قلت في نفسي هو ليه جوزي يعمل كده فيا؟
فتحت باب الأوضة لقيته قدامي. قال لي صباح الخير. قلت له ممكن تفهمني إيه اللي حصل؟ قال لي يعني إيه؟ وريته جسمي. قلت له إيه ده؟ شرح لي ده إيه؟ قال لي معلش يا حبيبتي، انتي عارفة أنا عريس وانتي مراتي وده شيء طبيعي. قلت له إزاي ما حسيتش بأي حاجة؟ انت حطيت لي حاجة في الأكل في العصير؟ قال لي لا طبعا، انتي كنتي تعبانة ونمتي، وأنا بصراحة ما قدرتش أصبر، وانتي مراتي وحلالي، ايه المشكلة بقى؟ روحي ارتاحي النهاردة. كنت ببصله ومش عارفة ايه ده. أنا كل اللي كنت عارفاه إن ليلة الدخلة تبقى حب ورومانسية، مش بالشكل ده. جوزي طلب مني أفطر معاه، وأول ما خلصنا سابني ومشي برا الفيلا. فضلت قاعدة لوحدي طول اليوم بفكر، لحد ما الليل جه وجوزي لسه مرجعش. نزلت تحت عند باب الفيلا علشان أشوفه، ولما فتحت الباب لقيت 2 حراس واقفين. قلت لهم جوزي فين؟ قالوا راح مشوار وهيرجع دلوقتي، وقفلوا الباب وما ادونيش فرصة أسأل. قلت خلاص هستنى وافهم منه لما يجي. استنيت بالساعات ونمت من التعب على الكنبة، ولما صحيت كان تاني يوم وبرضه مرجعش. رحت أفتح الباب لقيت 2 حراس غير اللي كانوا امبارح. سألتهم فين جوزي؟ قالوا شوية وهيرجع، وقفلوا الباب. قلت لنفسي لأ، الموضوع كده ما ينسكتش عليه. قعدت أفكر وأقول لأ، لازم أتصرف. وفجأة لقيت جوزي جه. جريت عليه على طول وقلت له انت كنت فين؟ ازاي تسيبني لوحدي واحنا لسه عرسان جداد؟ ابتسم ابتسامة خفيفة وقال معلش، كنت مشغول، وانتي عارفة عندي قد ايه شغل، واضطريت أغيب عنك وعلشان كمان ترتاحي شوية. سكت وقلت خليني أشوف آخرته ايه. راح قايل لي لازم تتصلي بأهلك وتطمني عليهم وتطمنيهم عليكي. وفعلا اتصلت بأهلي وسلمت عليهم كلهم، وقالوا لي ازيك يا حبيبتي، مبسوطة؟ وجوزك عامل ايه معاكي؟ طبعا ما جبتش سيرة أي حاجة، وقلت لهم الحمد لله كل الأمور تمام. بعد المكالمة لقيته جايب لي أكل كتير وفواكه. كلي، لازم تتغذي كويس. قلت له ليه، حطيت لي حاجة برضو؟ قال لي انتي مصممة ان انا حطيت لك حاجة؟ اهو انا باكل من نفس الأكل وبشرب من نفس العصير، اطمني. أكلت معاه وعدى اليوم. صحيت من النوم ما لقيتهوش في البيت، وبعد كام ساعة دخل عندي وهو مبسوط وقال يا حبيبتي جهزي نفسك، النهاردة بالليل الساعة 8 بالظبط عندنا سهرة. اداني كيس، فتحته لقيت فيه فستان قصير وصندل بكعب ومجوهرات، وقال لي عايزك تتشيكي أشيك حاجة عندك. ابتسم ومشي. قلت في نفسي هو في إيه؟ ليه حاسة بقلق؟ هو عشان معاه فلوس؟ هو كل الناس اللي معاهم فلوس كده؟ لكن قلت ما تركزش، يمكن السهرة تبقى قاعدة بيني وبينه لأننا لسه متجوزين. على الساعة 7 بالليل شافني وقال لي إيه ده؟ إيه الجمال ده كله؟ اتكسفت وبصيت في الأرض. قال لي بصي بقى، النهاردة هيجي شخص مهم قوي يسهر معانا، والراجل ده على مستوى عالي، وعايزك تقعدي معاه وتبسطيه. قلت له إيه نعم، أبسطه إزاي يعني؟ قال لي كل اللي يطلبه منك اعمليه. قلت له أنت بتهزر؟ أنت عندك عقل؟ إزاي عايزني أقعد مع راجل غريب؟ فين غيرتك؟ قال لي ما تتعبنيش معاكي، بعد ساعة الراجل هيجي وهسيبك معاه، واسمعي الكلام. قلت له أنت اتجننت؟ أنت بتقول إيه؟ قطعني وهو بيعلي صوته. رحت أنا صرخت اوعى تجيب سيرة شرفي ولا شرف أهلي، أنا أشرف منك ومن عيلتك. راح رافع إيده يمدها عليا، وفجأة مسك نفسه ونزل إيده وقال لي شرفك؟ شرفك ده خلاص خلص وما عادش هيرجع. قلت له إزاي؟ بتقول إيه؟ قال لي اللي دخل عليكي ليلة الدخلة مش أنا بعتلك واحد معاه فلوس كتير ودفع لي مبلغ كبير قوي، ودول مستعدين يدفعوا ألوف وملايين. أنا اتصدمت وقلت له أنت كداب، مستحيل تعمل كده في مراتك. قال لي يلا بلاش دراما، بتعيطي على إيه؟ شرفك مشي ومش هيرجع، أنت مش خسرانة حاجة.
جريت بسرعة على أوضة النوم، لبست أي حاجة تسترني علشان أهرب. نزلت أجري على باب الفيلا، لقيته لسه قاعد في مكانه. تجاهلته وجريت على الباب. قال لي: ما تتعبيش نفسك، الحراس هنا في كل مكان ومش هتعرفي تخرجي. فضلت أسرح جامد وأستنجد بحد يلحقني. مسكني من شعري وقال لي: اسمعي يا بنت الناس، لو ما نفذتيش اللي بقولك عليه هطلقك وارجعك لأهلك. عايزة تطلقي من رابع يوم جواز؟ قلت له وأنا بعيط: لا بالله عليك ما تطلقنيش، سيرتي هتكون على كل لسان والناس هتقول إيه؟ يا ترى اتطلقتي ليه من رابع يوم؟ قال لي: خلاص، روحي بسرعة على الأوضة وظبطي نفسك علشان الراجل هيوصل دلوقتي. قعدت أتحايل عليه: أرجوك خليني عندك شهرين وبعدين طلقني، بس ما تخلينيش أقعد مع رجالة غريبة. لقيته بيشدني من شعري وقال: انتي شكلك ما بتفهميش. طلع ظرف من جيبه وادهولي: افتحي. إيدي كانت بترتعش، فتحت الظرف واتصدمت. لقيت صور ليا في أوضاع مش كويسة خالص، ولا عمري كنت أتخيل أشوف نفسي كده. وقعدت منهارة على ركبتي بعيط وبهرط. قرب مني وقال: ما تبوظيش مكياجك بالدموع دي، وخلي كل حاجة تمشي بهدوء، وأوعدك هعوضك كتير قوي أحسن ما الصور دي توصل لأهلك. ساعتها هتبقى فضيحة ليكي ولأهلك، والناس هتقول خاينة وجوزها طلقها علشان خايناه. عايزة ده يحصل؟ أنا كنت مرعوبة ومش عارفة أعمل إيه. سابني وطلع وكنت مش قادرة حتى أقف من الخوف. فضلت أدور، أروح لمين، أشتكي لمين، أعمل إيه. حتى لو صوتت محدش هيسمعني. دخل عليا الليل وما حسيتش بنفسي غير لما الساعة قربت فجر. كنت تعبانة ومش قادرة أنام. قمت أدور في الفيلا، يمكن ألاقي حاجة تساعدني، تليفون، باب تاني، أي حاجة. ما لقيتش. وقعدت أفكر في أهلي مش عارفين حاجة من اللي بيحصل لي، ولحد اللحظة مش قادرة أقول لهم. فضلت أدعي ربنا ينقذني. وبالصدفة وأنا بدور في الدولاب لقيته مخبي شوية ورق. خدت الورق وفتحته واتصدمت. لقيت عقود جواز لبنات كتير، ولقيت مستندات عن أعمال مشبوهة. اتأكدت إني قدام مجرم خطير وإني مش أول ضحية. عرفت إنه بيتجوز بنات صغيرين ويبيعهم للناس الأغنياء. معقول يوصل إنه يبيع مراته، يبيع عرض وشرف علشان شوية فلوس؟ كنت هواجهه، بس قلت لو واجهته ممكن يقتلني. لأ، لازم أسيسه لحد ما الاقي طريقة أهرب بيها. وفجأة سمعت صوت بره. حطيت الورق بسرعة في مكانه وقعدت على السرير. دخل جوزي وقال: إيه، أنتي لسه ما نمتيش؟ قلت له: اسمع، أنا عملت كل اللي أنت عايزه، طلقني بقى ورجعني لأهلي. قال لي: أنا ما عنديش مشكلة أطلقك، بس أنتي عندك استعداد ترجعي لأهلك مطلقة بعد أقل من شهر جواز؟ أنا ما عنديش مشكلة، ده أنا أصلاً قابض حقك من أول ليلة. أنا اتصدمت وهو كمل كلامه: بس لو مش مستعدة تتطلقي دلوقتي استني كام شهر وبعدين أطلقك، بس لازم تشتغلي معايا وأنا أديكي أجر كبير. قعدت أفكر، كل اختيار أصعب من التاني. لو اتطلقت دلوقتي الناس مش هترحم، ولو اشتغلت معاه مستنقع قذر. قلت له: طيب خليني أفكر، وعايزة أكلم أهلي، أكيد قلقانين عليا. قال لي: ماشي، بكرة هخليكي تكلميهم. وقرب مني وعايز يلمسني، ولا عنده إحساس ولا ضمير. إزاي من شوية كان في راجل تاني، وإزاي هو قابل على نفسه ويقرب مني بعد اللي حصل؟ كان أصعب إحساس في حياتي، إحساس مؤلم ومقرف. تاني يوم خلاني أكلم أهلي.
كان قاعد جنبي. بابا رد وسألني عن حياتي وأحوالي. قلت له الحمد لله يا بابا، كل حاجة كويسة، مع إني كنت هموت وأقول له يا بابا رجعني، يا بابا انقذني، بس ما قدرتش. قلت له عايزة أكلم ماما، وأول ما ماما ردت اتخرست. ما قدرتش أقول لها أي حاجة، ولا حتى قدرت أسألها لو رجعت مطلقة هتزعلوا؟ لأنها أكيد هتسألني عن السبب ومش هقدر أقول. سلمت عليها وخلاص. جوزي فضل يبصلي بنظرة خبيثة، عارف إني استسلمت، وقال لي خلاص استسلمي للأمر الواقع وكملي كام شهر وبعدين أرجعك. يلا بينا نسهر بالليل وننبسط. رجعت على أوضتي وأنا أبكي على الساعة اللي عرفته فيها. يا ريتني فضلت عايشة الفقر مع أهلي، ولا عشت القذارة اللي أنا فيها دي. جالي جوزي في الأوضة وقال جهزي نفسك، النهاردة في زبون تقيل، الساعة 10 بالليل، اختاري فستان من الدولاب مليان فساتين. خرج ومشي. أنا اتضايقت من نفسي قوي وقلت لأ، الأحسن إني أتطلق وأرجع عند أهلي، حتى لو دبحوني أرحم من العيشة دي. جريت أقول له إني موافقة على الطلاق، لكن شفته خارج من الباب الحديد الكبير. الحراس منعوني أعدي. طب أعمل إيه؟ مستحيل أعدي. قلت أنا مش هلبس ولا هجهز ولا هعمل حاجة، اللي يحصل يحصل. أول ما يجي هقول له أنا عايزة أطمع وخلاص. على حوالي الساعة 7 دخل وشافني بالحالة دي. قال لي إيه؟ ما جهزتيش نفسك ليه؟ قلت له لأ، خلاص أنا مش عايزة أعيش هنا، أنا عايزة أتطلق. قال لي أنتي بتعملي إيه؟ أنتي بتلعبي معايا ولا إيه؟ أنا اتفقت مع الزبون خلاص وجاي دلوقتي، ترجعي في كلامك في آخر لحظة؟ خلاص ما ينفعش. قلت له لأ، مستحيل، مستحيل أخلي إنسان يلمسني أبداً. راح مد إيده عليا واداني قلم على وشي، وفضل يزعق جامد ومسكني من شعري. قال لي ما تخلينيش أستخدم العنف معاكي، أنا شكلي اديتك وش. أنا صحيح بتعامل معاكي بلطف، بس لو اتعصبت مش هيعجبك اللي هيحصل. قلت له اعمل اللي انت عايزه، بس مستحيل أخلي حد يلمسني. هجم عليا عايز يضربني، فزقيته بعدته عني. نزل فيا ضرب وقال هتنفذي اللي أنا قلتلك عليه برضاكي ولا غصب عنك، ولا نسيتي صورك وفيديوهاتك عندي؟ وعلى فكرة أنا ممكن دلوقتي أبعتهم كلهم للقرية بتاعتك. يا لهوي، أنا انهارت. قال لي يلا جهزي نفسك دلوقتي، ومشي. فضلت منهارة من العياط، صرخت وخبطت راسي في الحيطة وقلت يا رب المصيبة دي. بصيت على الساعة لقيتها 8:30، ما بقاش في وقت. غصب عني قمت وأخدت دش ولبست وحطيت ميك اب، والخوف مالي قلبي. افتكرت كلامه لما قال هبعت صورك للقرية. كنت مرعوبة. الساعة 10:30 الزبون وصل. كان واضح إنه غني جداً، حتى الولاعة بتاعت السجاير كانت ذهب. طلب مني أشرب معاه وطلب حاجات كتير قوي، وأنا طول الوقت عقلي بيرجع للقرية، لماما، لبابا، لأختي الصغيرة لما كانت تقولي اعملي لي شعري يا سارة. افتكرت ماما وهي بتقولي يا بنتي انتي عايزة تكملي كليتك ليه؟ كده كده هتروحي بيت جوزك. وأنا أقول لها لأ يا ماما، عايزة أبقى دكتورة. حتى بابا كان رافض فكرة الجامعة، بس كنت بقول يمكن لما أتجوز جوزي يوافق أدخل الجامعة وأتخرج وألبس البدلة البيضة. كنت بتخيل كل ده والزبون دخل الحمام. بصيت لقيت تليفونه جنبي. خدت التليفون بسرعة وفضلت أفكر، أتصل ببابا؟ طب بابا فين وأنا فين؟ أتصل بالشرطة؟ طب أنا أصلاً مش عارفة مكاني. فضلت أفكر وسرحت. سمعت صوت باب الحمام، رجعت التليفون بسرعة مكانه. اليوم ده عدى واليوم اللي بعده وأنا في نفس الوضع. حاولت أتكلم مع جوزي عن الطلاق. قال لي
أنا اتفقت مع أكتر من زبون وحجزتلك دور، ومش وقت الطلاق دلوقتي. قلت له أنا مخنوقة، عايزة أطلع أشم هوا. قال لي من عينيا الاتنين، النهاردة هنتعشى سوا في أحلى مطعم. وفعلا خرجنا، وأنا كنت بفكر إزاي أهرب، بس هو كان قاريني. قال لي اوعي تفكري في حاجة كده ولا كده، انت أكيد مش عايزة الفضيحة. سمعت الكلمة ارتعبت، اتأكدت إن مفيش مهرب. حتى لو رحت مركز شرطة هقول لهم إيه؟ هفضح نفسي وهبقى فضيحة لأهلي. عدت الأيام والشهور ونفس الوضع، كان بيديني فلوس كتير ومعاملة كويسة طول ما أنا بنفذ اللي هو عايزه. عدت الأيام والشهور وأنا على نفس الوضع، كان بيديني فلوس كتير جدا ومعاملة كويسة طول ما أنا بنفذ اللي هو عايزه. بعد حوالي 3 شهور لقاه جايلي ومعاه تذكرتين طيران. قال لي يلا نرجع. قلت له فين؟ قال انتي مش عايزة تتطلقي؟ قلت له أيوة طبعا. وقعد يقول لي على الخطة اللي هنقولها للأهل لسبب الطلاق. أنا ما صدقت، أخيراً هخلص من الإنسان ده. وفعلاً رجعني على بلدي وطلقني. ولما سألوا أهلي عن السبب قال لهم إنه اكتشف إنه عقيم ومش عايز يظلمني معاه. بابا قال له إزاي اكتشفت إنك عقيم وإنتوا لسه 3 شهور متجوزين؟ قال لهم عييت فجأة والتحاليل اكتشفت لي الموضوع، والبنت لسه صغيرة وفي أول عمرها وحرام أظلمها. وإدى أهلي مبلغ كبير جدا كتعويض. أهلي صدقوه وقعدوا يدعوله ويقولوا إزاي هو عنده إنسانية كده، راجل محترم. ولا حد عرف حقيقته القذرة. فضلت كاتمة السر ده سنين وسنين، رغم إني اتجوزت بعد كده وبقى عندي أولاد، ولحد النهاردة محدش يعرف اللي حصل معايا. اللي خلاني أقول قصتي النهاردة هي المرارة اللي لسه جوه قلبي. كل اللي حصل فاكره كأنه حصل امبارح، وبسأل نفسي كل يوم إيه اللي خلاني أوصل للمرحلة دي؟ هل الفقر ولا الطمع ولا إن أهلي ما سألوش عنه كويس وجوزوني له أول ما عرفوا إنه راجل أعمال؟ بتمنى قصتي تكون عبرة لغيري، علشان في بنات بيضحك عليهم وبيكونوا ضحايا لمجرمين زي ده، خصوصاً البنات اللي من عائلات فقيرة واللي بيتغروا بالفلوس وأهلهم يتغروا كمان. والمصيبة الأكبر إن البنت دي ما تقدرش تبلغ شرطة ولا تقول لأهلها خوفاً من الفضيحة. فنصيحتي لكل الأهالي ما تجوزوش بناتكم لأي حد لمجرد إنه معاه شوية فلوس. الجواز مش لعبة، الجواز مشروع عمر وميثاق غليظ زي ما ربنا قال. اتجوزوا بناتكم لحد يتقي ربنا، حد محترم عنده شهامة، راجل بجد يعرف قيمة البنت ويخاف عليها. لو عجبتكم القصة ياريت تكتبوا لي رأيكم في التعليقات.